السلام عليكم خوتي المغاربه، كنتمنى تعاونوني بال partage. انا الاخت ديال اسماعيل قاسطيط. اسماعيل مريض نفساني عنده 28 عام، خرج هذه 2 ديال السيمانات من خندق الورد في طنجه، وكان déjà كان لابس كبوط في الكحل وفيه الحمار والسروال ديال الكتمه في الزرق. هو في عمر 28 عام، مريض نفساني. دابا 2 السيمانات باش خرج، وكان déjà اختفلنا وجبرناه. كان كيمشي عند البوليس وكيقول لهم ديوني للسبيطار ديال الرازي، وكيديوه للسبيطار ديال الرازي. وهاد المرة هادي مشينا للسبيطار ديال الرازي ما جبرناهش، ومشينا للمستعجلات ديال محمد الخامس ما جبرناهش، ومشينا عند البوليس ديكلارينا باختفاء ديالو. وانا كنخاف يكونوا جمعوه في الحمله، حيتاش هنا في طنجه كيجمعوا المتشردين وكيفرقوهم في المدن الصغار. ومشيت سولت، قالوا لي كيديو لسيدي بنور ونجديده ونبني ملال. الله يجازيكم بخير، اللي شافوا يتصل بهذه النمرة هذه، راه الوالدة ديالي كتعذب عليه وحنا راه اللي عالم علينا. النمرة هي 06 96 41 89 76. نعاودها 06 96 41 89 76. والنمره الثانية اللي هي 07 78 59 62 20، حتى هي نعاودها 07 78 59 62 20. الله يجازيكم بخير، عاونونا بال partage. بالنسبة للاخ ديالك، واش فيه شي ليماره في الجسم ديالو؟ واش لا، ما فيش ليماره، لا، هو مرض نفساني. يعني ما عندوش شي ضربه في الجسم ديالو، لا توحيمه لا والو؟ لا، ما عندوش شي توحيمه، لا. هو دابا ما حسيت له راسو، يعني غيكون ضعف على هيدا، راه دابا 2 السيمانات هو في الزنقه، راه يكون ضعف وخرج في البرد، كانت الشتا كطيح وكان الحد بالضبط 8 في شهر 2، خرج مع 10 ديال الليل نهار الحد. كان لابس كبوط في الكحل وفيه الحمار والسروال ديال الكتان في الزرق. الله يجازيكم بخير خوتي المغاربة لما تعاونوني بال partage. ما كرهتش المغرب كامل يشوفوه، حيت يقدر يكون ما كاينش في طنجه، يقدر يكون كاين في شي بلايص اخرين.